بس ترى على تلبية الدعوة. والله عندي كلمة بقولها لك. تفضل. ترى انا كنت مستانس من ذاك اليوم، الحلقة اللي طافت. نعم. يوم قلت سويت كذي حق الزمالك، انا هني إيه. حسيت ان الكاس اهلاوي، والحمد لله ان الكاس اهلاوي، مبارك الاهلاوية. مو كاس يبا. زين البطولة، الدوري هذا الدوري. ما تدري نفس محمد عز رفيجنا، تعرف محمد عز؟ محمد عز بس مع الجول يصفق، ما يدري الجول حق هذا هو منو، ما يدري منو سجل جول، الفوز، عمره ما تابع كره. الفوز يعني. بس انت من اعطيتنا هذه كلنا زمالك، بس تبي تعايون. انت من اعطيتنا كلنا زمالك. ليش اللي قريت انا. يبا تبي الزمالك يتعدل، لا تشجع، غيروا رئيس النادي. لا تشجعهم، تبي الزمالك يتعدل لا يشجعهم. طيب لا خليه يشجع.